مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقتلكن كتير. وصفتنا لليوم كتير مميزة، رح تعجبكن كتير. اليوم رح نشوف مع بعض كيف بعمل خلية النحل. بعملها بعجينة كتير طرية. هيدي العجينة ممكن نحشيها شو ما بدنا، إن كان مالح أو حلو. الحشوة يلي بتخطر عبالكن فيكن تحشوها فيه. الوصفة هي رائعة، ممكن يتقدم حد أي مشروب بدنا إياه، إن كان فنجان قهوة أو فنجان شاي. طعمتها كتير طيبة، وعملت خلطة جبنة وحشيتها بقلبها، رح تعجبكن كتير. بلا ما نطول كتير ويلا تنبلش الوصفة. بداية أنا بحاجة لكوبين من الحليب الدافي. الحليب الدافي غير الحليب الساخن. دافي يعني بتحطوا إصبعكن الصغير، إذا ما احترق إذا تحملته معناتها هيدا هو. بحط عليه ملعقتين طعام من الخميرة الفورية، لأنه الحليب إذا كان ساخن بيقتل الخميرة عنا أحبائي. وقدر ملعقة ونصف من السكر الحبيبات. ما رح كتر سكر لأنه العجينة عندي أنا ما بدي تصير حلوة، بس مجرد أنه السكر يساعد الخميرة تتفاعل. عندي هون بيضتين، أنا فصلت الصفار عن البياض. البياض رح حطه مع الخليط، والصفار رح أدهن فيه وش الخليط النحل بالآخر قبل ما أدخلها على الفرن. هلا بدي احط نصف كوب من الزيت النباتي. حطوا اي زيت نباتي متوفر عندكم، ما في مشكلة ابدا، لانه الطقس شوي شوب دغري الخميرة تفاعلت عندي. شايفين كيف عملت هالرغوة؟ هلا رح ضيف عليه 5 اكواب من الطحين او الدقيق القمح، كل ناس بتسميه شكل. الطحين الابيض. طبعا الكوب يلي بلشنا فيه هو نفس الكوب يلي رح نكمل فيه. منقيس كل المكونات بنفس الكوب تتزبط معنا العجينة 100%. وبحط عليه كمان قدر ملعقة طعام من البيكنج باودر أو خميرة الحلويات، وملعقة صغيرة من الملح. وبس هيدي هي كل المكونات لعجينتنا الهشة الأكتر من رائعة. بعجنون بإيدي. هلأ إذا بدكم فيكم تستعملوا الستاند ميكسر أو العجانة بتريحكم، بس أنا بفضل استعمل إيدي تا الناس اللي ما عندهم عجانة يعرفوا إنها بتزبط 100%. شايفين العجينة كيف بتلزق؟ أنا هيك بدي إياها، ما تشدوها بالطحين أبدا، أنا بدي إياها طرية ولاصقة حتى تطلع معي هشة من بعد التخمير. بتركها شي ساعة زمان لبين ما كانت اختمرت. بهالوقت بدي حضر الحشوة. أنا استخدمت 3 أنواع من الجبنة، تشيدر ونابلسية والموتزاريلا. أنا كتير بحب أخلط أجبان مع بعضهم، تعطيني هيك ميكس أطيب من إني أحط نوع واحد. وبحط نصف كوب من الزيتون الأسود المقطع شرائح، ورشة من الأوريجانو أو الزعتر البري. أوريجانو بتعطيها النكهة الإيطالية. وقدر ملعقتين طعام من أي جبنة كريمة متوفر عندكم. أنا كان عندي جبنة مثل الفيتا حطيت معه. انتو إذا عندكم كيري أو إذا عندكم جبنة المثلثات أي جبنة بيمشي حالها. ويلي ما عندها مشكلة بالبيض حطوا بيضة وحدة بدل الجبنة كمان توفي بالغرض. خلطتهم مع بعضهم كتير منيح والحشوة صارت جاهزة. بهالأثناء عجينتنا اختمرت لأنه الجو شوي شوب فما أخد وقت أبدا. شايفين ما شاء الله؟ حتى ما غطيتها بأي حرام أو أي قماش، بس بالغطا الطنجرة وبس. أنا هيدي الحركة كتير بحبها. بنطر العجينة منطرة لحتى توصل للاختمار حتى أعمل هيدي الحركة فيها. تحسوا كأنكم عن جد عم تلعبوا بالمعجونة، كتر ما العجينة طرية. شايفين كيف بتلزق بس بنفس الوقت ما بتعذبنا، يعني دغري بتنشال، دغري بتنقام معنا من الجوط، لاصقة وطرية بنفس الوقت. بحطها عندي هون على لوحة التقطيع تبلش أقطع فيها. بالنسبة للحجم انتو شوفوا الحجم اللي بيناسبكم. أنا هيدي الكمية قطعتها تقريبا ل16 قطعة. طبعا يلي ما عنده حليب سائل، بالنسبة للعجينة إذا ما عندكم حليب سائل ما فيكن، إنه في ناس بتكتب لي قالت طب ما عندي حليب سائل شو بحط. إذا عندكم حليب بودرة
بيمشي حاله. حطوا لكل ملعقتين حليب بودرة كوب من المي الدافية، بيصير عندكم كوب حليب سائل عادي، ما في مشكلة أبدا، بتحصلوا على نفس النتيجة. أنا هون كورت كل العجين، كل الكمية. بدي بلش أحشي. حطيت بالصينية يلي بدي فوتها على الفرن شوي من الزيت، زيت النباتي، بدهن فيها أرضية الصينية، وما بنسى جدران الصينية كمان مشان ما يلزق معي أبدا، مع إنه الصينية جرانيت، بس بدنا نضلنا دايرين بالنا تا نكون بالأمان. شايفين العجينة كأنه معجونة أطفال عن جد. جربوا هالعجينة واكتبوا لي رأيكم بالكومنتات، قولوا لي شو رأيكم فيها، كتير حبي أعرف رأيكم. طريقة تشكيلها كتير سهلة، بين ايدينا بصبيعي انا مديتها للعجينة، وبحط قدر ملعقة صغيرة مليانة من الحشوة وبسكرها. وشايفين هالعجينة الزايدة اللي عم يطلع عندي هذا بشيله، تتكون كمية الحشوة مناسبة جدا لكمية العجين، ما تكون كلها هيك 90% منها عجين، لا، تكون الكميات معتدلة. بحطها بنص الصينية تماما، وبعدين برص الباقيين داير من دارة، وبشكل الباقيين على نفس الطريقة. في شغلة كتير مهمة هون بدي أقولها بخصوص العجين. العجين ما تخلوها تختمر كتير أحبائي، يعني إذا الدنيا الشوب مثل ما هلا عنا الدنيا صيفية، ساعة كفاية، ما تخلوها أكتر من ساعة وتفور وتطلع برات الجاط، كتير غلط، بتفشل معكم من بعد الشوي. هيدي وحدة من الملاحظات يلي في ناس مثلا بتتبع نفس الخطوات ونفس المقادير، بس بالنهاية ما بتكون رضيانة عن النتيجة. فالعجينة ما تتركوها بالساعات، لا، ساعة واحدة أنا رأيي كفاية. أما إذا كانت الدنيا شتوية ما عليه، خلوها بين الساعة وربع والساعة وتلت، بس مش أكتر. ساعة وتلت يعني ساعة وعشرين دقيقة، فبيكون كتير كفاية. هي العجينة مجرد ما صارت ضعف حجمها، خلص انتوا بتعرفوا انه صارت جاهزة لحتى تشكلوها. وبالنسبة للحشوة كمان، إذا ما بدكم تعملوا هالخليط اللي أنا عملته، أكيد فيكم تحشوها نوع واحد من الجبنة. يعني أنا كتير صراحة بحب أحشيها جبنة كيري لحالها من دون أي شي، تطلع كمان كتير طيبة. وإذا عندكم فيلادلفيا كمان بيكون كتير منيح. هلأ أنا بعد ما شكلت أول صينية رح أتركها ترتاح شي 10 دقايق قبل ما فوتها على الفرن. كمية العجينة اللي ضلت عندي يعني حبيت اتفنن فيها، تعرفوا ليلى. فعملت هذا الشكل، مديت العجينة على لوحة التقطيع بهالشكل، عم بشتغل بإيدي اليسار حتى تشوفوا، لأنه بإيدي اليمين ما رح يبين عليكم. الناس اللي بتسألني يا ليلى ليه بتشتغلي باليسار، يا عمي والله أنا ماني فشلوية، أنا بشتغل باليمين. فبمد العجينة هيك على لوحة التقطيع بهالشكل، قد ما فيني مدها بمدها ليصير عندي بهذا الحجم، وبحط فيها ملعقة صغيرة من الحشوة، وبلفها عادي كأنكم عم تلفوا ساندويش. طريقتها كمان كتير سهلة، بس بتعطينا شكل تاني يعني. شايفين ما شاء الله العجينة كيف رجعت دغري هيك اختمرت، وأنا كنت تاركة فراغات بين كل كرة وكرة. إذا بتراجعوا الفيديو شوي لورا بيكون في فراغات، على الاختمار لزقوا ببعضهم وعطوا هالشكل الحلو، شكل خلية النحل. هلأ صفار البيض يلي حكينا عنه ببداية الفيديو بحط له قدر ملعقة طعام من الحليب السائل، وملعقة طعام من الخل الأبيض. هذا الخل ما رح يترك فيه أي زفارة أبدا. طبعا ما تستغنوا عن هالخطوة، لأنه صفار البيض بيعطي لمعة رهيبة. اللمعة يلي بتشوفوها انتو بالمحلات وبالمحلات الباتيسري والمعجنات تكون اخدتها من هيدي القصص. في ناس بتدهن زبدة، اذا بتحبوا حطوا زبدة، بس صفار البيض يعني انا حسيت انه ما في شي بياخد محله. رح رش عليه شوي من السمسم، في ناس بتسميه الجنجلان، السمسم الابيض. كونوا كريمين بالسمسم، صراحة بيعطيها طعم كتير طيبة مع هالحشوة اللي نحن عاملينها. إذا عندكم حبة البركة كمان اعملوا لها هيك رشة، تعطي شكل وطعمة. بالنسبة للفرن رح أحكي هون شي كتير مهم، إنه الفرن ضروري يكون شاعل من فوق ومن تحت مع بعض، ونشعله قبل ب10 دقايق، وإذا فينا ربع ساعة ما منقصر، يكون الفرن حامي جدا. أول ما بياخد لون من فوق منطلع نحن على الطرف، إذا أخد لون
منطفي. إذا ما أخد لون على الأطراف منطفي بس من فوق ومنترك من تحت لبين ما الأطراف كمان ياخد لون. وهيك بصير الصينية عندي جاهزة وبطلعها من الفرن. طبعا ضروري أول ما طلعها من الفرن غطيها بشقفة لمدة ربع ساعة بفوطة مطبخ أو ببشكير خاص للمطبخ. بتغطوها لمدة ربع ساعة لتهدى، بعدين بتصير جاهزة للأكل. وهذا الشكل التاني كمان صار جاهز. هون أنا من بعد ما كنت حط عليها الفوطة وشلت الفوطة تقريبا فترت شوي صغيرة. طبعا درجة حرارة الفرن أنا نسيت لكم قبل شوي 180 درجة، الدرجة 180 سلسيوس. شايفين كيف الأطراف لحاله فاصل عن الصينية؟ أطراف العجينة انتوا بتشوفوا انه اخد لون، فدغري بتطفوا النار من تحتها. هيك نحن بنعرف انه العجين من تحت صار اخد لون اشقر. شايفين هاللون اللي اخدته من تحت؟ ما بنصحكم تعطوه لون اكتر من هيك، ممكن يعمل طبقة سميكي ومقرمشة جدا على العجين. ما شاء الله، يعني ما بحكي لكم على هشاشتها لهالعجينة، اكتر من رائعة. بنصحكم جربوها واكتبوا لي رأيكم بالكومنتات. شايفين شو طرية؟ مع انه بعدها سخنة شوي صغيرة، والجبنة بقلبها دايبة دوبان، يعني الجبنة دايبة وعم تدوبنا معها. ولا أروع من هيك، عن جد شي بشهي. حبيت فرجيكم ارتفاعها، بالارتفاع يعني شكلها كتير قريب على خبز الحليب. ما شاء الله. شايفين بتكبسوها وبترجع لفوق، مع انه برجع بذكر انه لسه ما بردت، لسه بس تبرد بتعطي نتيجة افضل وافضل. طبعا هشاشة العجينة نحن حصلنا عليها لأنه حطينا نوعين من التخمير بقلب العجينة. يعني هيدي المعلومة قليل يلي ممكن يخبركن إياها، إنه إذا حطيتوا نوعين من التخمير يلي هو البيكنج باودر خميرة الحلويات والخميرة الفورية بيعطي نتيجة أكتر من رائعة للعجين. شايفين الجبنة ما شاء الله؟ يعني أخدت أنا هيدي الخيوط من الموتزاريلا، وأخدت طعمة الجبنة القوية من التشيدر، وطعمة الملوحة من الجبنة النابلسية. عطت ميكس خليط أكتر من رائع. وفي ملحوظة صغيرة كمان حابة أذكرها قبل ما أذكرها. شوفوا هيدا النوع التاني كمان طلع من الفرن. لاحظوا لما بفصلوا عن التاني، ملاحظين هيدي الخيوط اللي عم تعملها؟ هيدي الخيوط هي أكبر دليل على نجاح العجينة. لنرجع على ملحوظتنا الصغيرة، فبفضل أنا دايما الطحين اللي بتستخدموه يكون منخول. أنا بنخله بعدين بضيفه للعجين. انخلوه مرة ومرتين بيكون كتير منيح، بيعطيكم هيدي الهشاشة يلي بتحصلوا عليها من بعد الشوي. فبعرف كتير ناس ما بتفضل انها تنخل وبتقلل مروة. لا، ما عليه، اذا نخلتوها مرة ومرتين مرتين بيكون كتير منيح. وبالنسبة للحشوة إذا حشيتوها كيري أو فيلادلفيا، ممكن تسقوه بالقطر. كيف لما بتسقوا الكنافة ممكن تعملوا لها قطر، قطر يعني شربات، أهلنا بمصر بيقولوا لها شربات. فبتعملوا لها قطر على جنب وبتسقوها أول ما بتطلع من الفرن، في حال إذا كانت الحشوة نوع واحد من الجبنة الغير مملحة مثل الكيري أو الفيلادلفيا. طبعا القطر بده يكون بارد. كل كبايتين سكر، كبايتين مي، عصرة حامض، منخليها على النار لمدة ربع ساعة ومنخليها تبرد. وأول ما بتطلع صينية العجينة من الفرن بنسقيها مباشرة بالقطر، بتعطي نكهة تانية مغايرة تماما لهيدي اللي أنا قدمتها. لأني بعرف أكيد في ناس حتسألني الليلة فينا نسقيها قطر؟ لا، بهيدي الحشوة ما فينا نسقيها قطر لأنه حشوتنا مالحة. هيدي بدها هيك كباية شاي غير شكل، مثل ما بيقولوا أكرك عجم. وعلى الترويقة ولا أطيب من هيك. صدقا العيلة كتير انبسطت بطعمتها، حبوا الحشوة وحبوا طراوة العجينة. الولاد كتير انبسطوا عليه وأكلوه ما عذبوني أبدا. الواحد بيغير عن التقليد، إنه كل يوم ساندويش، كل يوم أكلات تقليدية
اللفات والسندويشات اللي بنعملها للولاد، لا ما عليه، نمرق لهم مرة بالأسبوع هيك أكلات. وهون بيخلص الفيديو تبعي لليوم أحبائي. آخر شي بقلكن إني بحبكن كتير. باي.